السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. Page 31. Orthographe. Joue avec les lettres et les sons. يعني نتدرب أو نلعب مع الحروف والنطق. Lis à haute voix. اقرأ بصوت مرتفع. Aujourd'hui, Farid ne peut pas aller à la piscine. Aujourd'hui, Farid ne peut pas aller à la piscine. اليوم فريد لا يستطيع الذهاب إلى المسبح. Il a mal à l'oreille. يعني موجوع من أذنه. Il a mal à l'oreille. عنده ألم في الأذن. Les enfants du quartier ont une compétition. Les enfants du quartier ont une compétition. أطفال الحي les enfants du quartier أطفال الحي ont une compétition عندهم منافسة. Maman donne à Farid de la pâte à modeler et un livre d'images à colorier. Maman donne à Farid de la pâte à modeler. مفهومة. أمي تعطي لفريد العجين تاع الباط à modeler et un livre d'images à colorier وكتاب صور للتلوين. Petit a. Recopie le texte puis souligne en vert A et en bleu A avec accent. يعني تعاود تكتب النص وتسطر كل حرف A وحده بدون شرطة بالأخضر و A بالشرطة بالأزرق. Petit B أو B. Remplace les enfants du quartier par il. يعني استبدل les enfants du quartier أطفال الحي بالpronom personnel بالضمير المنفصل il يعني هم. Deuxièmement, lis le texte. Les enfants ont des tickets pour entrer au zoo. الأطفال عندهم بطاقات كي يدخلون حديقة الحيوان. قلنا الزو هو حديقة الحيوان. On rentre au zoo à 9h. ندخلوا لهذه الحديقة الحيوانات على 9 صباحا 9h. Les gardiens ont des tenues spéciales. الحراس عندهم بدلة خاصة يعني يلبسوا ملابس خاصة. On a pris beaucoup de photos. يعني on a pris beaucoup de photos يعني التقطنا عدة صور. On est heureux à la fin de la visite. On est heureux à la fin de la visite. نحن سعداء عند نهاية الجولة. A, petit a, recopie seulement les phrases avec les sujets pronoms on. انقل فقط الجمل التي مكتوب فيها le sujet pronom يعني الفاعل على شكل ضمير on نعرفه بلي هو عبارة عن ضمير. on هنايا عبارة عن ضمير يعوض لي مثل ضمير الغائب مثل il ولا elle وهو ضمير كما نقولوا impersonnel يعني للعامة. إذن on كامل الجمل اللي فيها هذا الضمير on يعني on رايحين تنقلوهم. Petit b. Remplace on هذا الضمير on par les enfants يعني on هذه في الجمل راح تتعوضها les enfants يعني بالأطفال. Que remarques-tu ماذا تلاحظ. Petit 3. Recopie et complète le texte par A accent يعني en bleu ou A en vert ou bien كما تحبوا. إذن أين يوجد الفراغ يعني هذه الخطوط المساحة الخضراء الزرقاء هذه رايحين تعوضوها إما A بهذه الشرطة أو bien A بدون شرطة. عندك لو شامينو فراغ l'air perdu. Il فراغ أيضا un collier autour du cou. Il rentre la maison chaque soir. إذن هذا القط رايحين تعوضوا راه يوصف لنا في هذا القط هذا النص القصير رايحين لكن تركوا لكم فراغات رايحين تعوضوهم ولا تملؤوهم بأ اكسون ولا بدون اكسون. هنايا سي اون ديكتي إملاء. إذا هذا اللي عجبني بزاف في البرنامج الجديد الإملاء الذي افتقدناه كثيرا وكان يعني كانت له بسبب ترك الإملاء يعني ترتبت نتائج غير يعني مرضية بالنسبة
بالنسبة للتقدم والتحصيل في هذه المادة اللغة الفرنسية. إذا الإملاء مهم جدا لكي أولا يستطيع التلميذ يكون مخزون مفردات في رأسه. ثانيا يعني يتحسن الاورثوغراف نتاعو، ما يوليش يرتكب بزاف اخطاء تاع الاملاء، الاخطاء الاملائيه. اذا مليح بزاف لا ديكتي، ماذا بكم ديروهم لهم. اول شيء كيفاش راح يديروا هذا الاملاء؟ اول شيء راح يقراو النص مليح بيان، يقراوه بيان، يميموريزو مليح في عقولهم في لسانهم الكلمات كيف تكتب. من بعد رايحين تملوا عليهم النص بدون ما يشوفوه ثم يصحوا الاخطاء تاعهم. اذا هذه طريقه مليحه بزاف بزاف بزاف، وانا شخصيا انتهجها، ويعني رايحين تلاحظوا نتائج مليحه بزاف، والتلاميذ رايحين يتعلموا ورايحين يتمكنوا اكثر من اللغه. وفي الأخير رابعا écris deux phrases avec le verbe avoir au présent et la proposition à accent pour décrire le cheminot. إذن هذا هو le cheminot. قالكم décrire يعني أوصفه، كيما راك تشوف فيه رايح توصفه يعني تقول كيفاش داير، يعني بكلمات بسيطة، بجمل بسيطة، بالعبارات تعرفها أنت، تعلمتها ربما في النصوص اللي شفتها اللي قريتها. يكون تعبير خاص من وحي خيالك، راح تعبر أولا إذا ما قدرتش راح تعبر باللغة العربية، تشوف مليح الشكل، تنظر إلى هذا القط وتشوف وتقول مثلا واش هي الخصوصيات نتاعو، واش هي الحاجة اللي جذباتك ولفتاتك. مثلا إذا قلنا c'est un beau petit chat، قط جميل صغير، ما الذي قنعك بلي هو قط صغير جميل؟ إذن أولا ربما راح تذكر الشكل نتاعو، لون الفرو نتاعو، شكل رأسه، لون العيون نتاعو، مثلا الذيل، الأذنان. إذن كل هذا راح تكتبه في جمل بسيطة على حساب المعلومات نتاعك. نشوفوا الآن الحل. إذن طلب مني في A recopier le texte puis souligner en vert، يعني بالأخضر A بدون شرطة، وبالأزرق A بالشرطة. يعني قمت بهذا. إذن A accent و A sans accent. ثم في petit B قال لك remplace les enfants du quartier par il. إذا les enfants du quartier par il. alors إذا هنايا الجملة مثلا راه هنا. إذا les enfants du quartier ont une compétition، لما نعوضها بإل au pluriel يعني بالضمير بالبرونون بيرسونيل إل au pluriel تولي ils ont une compétition. إذا هاي ليك. بالنسبة للتكست هنايا لو بوتي تكست هنا قال لك recopier seulement les phrases avec le sujet en. إذا فقط الجمل اللي فيهم الضمير الفاعل en هما اللي ننقلوهم، هنا ما نقلتوش راني سطرتهم. إذا on rentre au zoo à 9h. بعد on a pris beaucoup de photos، on est heureux à la fin de la visite. إذا هادو هما les phrases اللي فيهم le pronom sujet en. ثم en petit b قال لك remplace en par les enfants. que remarques-tu؟ إذا ماذا سوف تلاحظ لما تعوض أم هذه في الجمل في التكست بلي زونفون؟ ماذا راح يعني تلاحظ؟ من بعد نشوفوها في ورقة التصحيح. عندنا بوتي 3 ريكوبي اي كومبليت لو تكست. إذا احنا ما قلتش بالتصحيح هنا مباشرة، كما تشوفوا ضيق المكان كامل وين كاين ضيق المكان نحاول نحلوه في صفحة وحدها منفردة. إذا بالنسبة هنايا recopier et complète le texte par A accent ou bien A. إذا عندنا le cheminot A بدون accent. l'air perdu لماذا A؟ هنا c'est le verbe avoir au présent de l'indicatif. وين نوظفوه مع le sujet، يعني الفاعل لما يكون يعوضه يعني الضمير الشخصي il تاع الغائب. إذا نقولوا le cheminot a l'air perdu، il a l'air perdu. دايما a هذه sans accent توظف مع الفاعل avec le sujet. أما كما هنايا مثلا le sujet عندنا على الشكل pronom personnel il، troisième personne du singulier. il a un collier autour du cou، il rentre كامل.
دونك هنايا اكسون. لماذا درت اكسون؟ باسكو قلنا هاد تكون حداها دايما لو فيرب، وهي تعوض لي سي لو فيرب افوار او بريزون، au présent de l'indicatif. اما اكسون هنايا سي اون بريبوزيسيون كما نقولوا بالعربيه حرف الجر. اذا كيفاش نعرفوا نوظفوها لما يكون حداها هي تعوض لي يعني في اللغه العربيه مثل الى، في، مع، بلوتو في. مثلا هنا il rentre à la maison، يدخل في المنزل. il va à l'école، يذهب إلى المدرسة. إذا توجور غيتي نشوفوا معها جملة أو عبارة تدل على مكان. إذا هنا بالنسبة لا ديكتي دوك نشوفوا الحلول تاع التمرين هذا بتي بي وتاع التعبير. إذا بتي بي لي زونفون رونكونتر، إذا نشوفوا هنايا كانت اون رونتر، لما نعوضوها بلي زونفون تولي بهذا الشكل اون رونكونتر، عفوا اون رونتر. إذا ثم لي زونفون اون بري، اون appris، normalement on prie. Les enfants sont heureux. إذا que remarques-tu? Je remarque que les verbes changent leur terminaison quand le sujet quand on change le sujet. يعني لما يتغير الفعل يغير التصريف نتاعو. هذه هي الملاحظة. يعني لما on تعبر لي على il في السنجولير يعني في المفرد هو ضمير الغائب. أما les enfants هنايا نقدر نعوضوهم ب il au pluriel يعني il avec s. وبهذا الفعل راح يغير لي تيرمينيزون تاعو في التصريف على حساب يعني الفاعل. بالنسبة لبتي 3 بلوتو بالنسبة للتعبير، إذا درنا جمل بسيطة. مينو est un beau chaton يعني مينو قط صغير. شاطون هو صغير القط. لما نعبر على قط صغير نقولو شاطون. إذا مثلا قلت أنايا مينو est un beau chaton، مينو يعني هو قط جميل صغير. il a un pelage de couleur rousse à rayures marron، عنده بولاج. إذا هو هاد العبارات لازم تفهموهم وتعرفوهم باسكو بزاف رايحين يعني تتعاملوا مع التعبير على الحيوان، على شكله، على. إذا تعلموا هذه العبارات. ان بولاج يعني هو الجلد الذي يغطي الجسم تاع الحيوان. إذا هو يختلف عن ما نقولوش البشرة، ما نقولوش لابو، لأن البشرة تاع الإنسان تكون نوعا ما يعني نوعا ما مقارنة مع الحيوان ما تكونش بها شعر كثيف، يكون فيها زغب أو شعيرات رقيقة. أما البولاج الحيوان عنده بولاج يعني جلد مغطى بشعر كثيف. إذا نقولوا ان بولاج بيان فورو على حسب الحيوان. إلى ان بولاج دو كولور روس يعني لا كولور تاع الشعر تاع هذا القط، الفرو تاع هذا القط كما شفناه في هذا. إذا تبدو غوس كما نشوفوا فيها خطوط بنية. إذا حنا درنا دو كولور روس ا غيور مارون، غيور يعني الخطوط. sa tête est ronde، رأسه دائرية. et ses yeux sont verts وعيونه خضراء. il a aussi de jolies pattes، وعنده أيضا يعني الأقدام جميلة. إذا قال لك وظف لي لا sans accent et لا avec accent. إذا هي لا sans accent sans accent وهنا avec accent. إذا حدايا دائما لما يقول لك في التعبير وضف لي مثل العربية، وضف لي يعني عبارة ما أو فعل أو أي يعني إكسبريسيون ولا، لازم أول شيء تسطر عليها باش ما تنساهاش. أحيانا لما نبدو نعبروا ننسوا واش طلب منا، لكن لما نسطر عليها ونحب نعبر ولا نراجع هذا التعبير نتاعي رايحه نشوف باللي ناقصني لاني ما وظفش واش طلبوا مني. اذا لازم تسطروهم باش ما تنساوهمش. اذا وبهذا نكونوا خلصنا مع هذه الصفحه، مع هذه الحصه، اظن حصه رقم 11. اتمنى لكم كل التوفيق ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.